السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد وصلنا بفضل الله تعالى إلى المحاضرة 81 من علم السيرة النبوية. وفي المحاضرة السابقة بينت عدة أمور، فمنها بينت بقية ما رآه النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء، وختمت هذه الأمور ببيان ما لم يثبت. فهناك أمور ذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآها في الإسراء، ولكن هذا لم يثبت لأن هذه الأحاديث ضعيفة، فبينت ذلك. ثم بينت أن الصواب أن النبي صلى الله عليه وسلم لم ير ربه عز وجل بعيني رأسه، وإنما رأى صلى الله عليه وسلم حجاب النور بينه وبين الله عز وجل، ولكنه صلى الله عليه وسلم رأى ربه بفؤاده مرتين. وكذلك بينت أن الصواب أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل عليه السلام على صورته التي خلقه الله تبارك وتعالى عليها. وتوقفنا عند سؤال: إن كان فرض الصلاة تم في السماء، فمن أين علم النبي صلى الله عليه وسلم مواقيت الصلاة وكيفيتها وعدد ركعاتها؟ السؤال مرة أخرى: إن كان فرض الصلاة تم في السماء، فمن أين علم النبي صلى الله عليه وسلم مواقيت الصلاة وكيفيتها وعدد ركعاتها؟ أقول: بعدما فرض الله عز وجل على الأمة الإسلامية في السماء، بعدما فرض الله عز وجل الصلاة على الأمة الإسلامية في السماء، نزل جبريل عليه السلام أمين الوحي لبيان كيفية هذه الصلاة وبيان أوقاتها وعدد ركعاتها. وهذا يبين لنا أن الشرع لا ينزل إلا مقترنا ببيان كيفيته وضوابطه، ليتحقق بذلك للناس إمكانية العمل به. فمحال أبدا أن يشرع الله تبارك وتعالى شيئا إلا إذا بين للناس كيف يقومون به. ومن هنا كانت السنة النبوية المطهرة التي هي بيان القرآن، والتي لا يمكن أن يستغني عنها القرآن، من هنا كانت هذه السنة قطعية الثبوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأنه محال أن يشرع الله عز وجل في القرآن من غير أن يكون البيان مقترنا بهذا التشريع، وإلا فعلى أي شيء يحاسب الله تبارك وتعالى الناس وهو يقول لهم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر؟ فكيف يحاسبهم إذا كانت هذه الأسوة الحسنة ظنية الثبوت، لا يقين في أنها منسوبة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم؟ حاشا لله. إذا كان هذا هو حال سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أنها غير يقينية الثبوت أو أغلبها غير يقيني الثبوت والعياذ بالله، فعلى أي شيء يحاسب الله تبارك وتعالى الناس؟ ولماذا لم يقيض الله تبارك وتعالى من ينقل هذه السنة نقلا يقينيا؟ ولذلك من الخطأ البشع الشنيع أن يقال إن أغلب هذه السنة ظنية الثبوت. حاشا لله من ذلك، فهذا من سوء الظن بالله تبارك وتعالى. فإذا كان الله عز وجل قد اختار لهذه السنة التي هي بيان القرآن وبيان التشريع أن تنقل بهذه الصورة وعلى هذه الكيفية، فقد علمنا أن هذه الصورة وهذه الكيفية التي نقلت عليها السنة تفيد اليقين،
تفيد يقينية هذه السنة ونسبتها إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى يكون الحساب عادلا، بأن تكون حجة الله عز وجل ظاهرة على خلقه، وصلتهم السنة وهي بيان التشريع بطريق يقيني يعلمون به أنها منسوبة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، فلا عذر لهم في ترك العمل. طيب، ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يقول: الحلال بين والحرام بين، فإذا أحل الله عز وجل شيئا لا بد وأن يبين ضوابطه، لا بد وأن يبين كيفيته، لا بد وأن يبين حدوده، وكذلك في الحرام. وطبعا الحلال، كلمة الحلال هنا تتضمن الأمور الشرعية من العبادات، وتتضمن الأمور الدنيوية أيضا، فالعبادات والمعاملات وما فيها من الأمور الواجبة والمستحبة والمباحة والأمور المعفو عنها، كل هذه داخلة في ضمن الحلال، وهو بين بمعنى أن الله عز وجل قد بينه على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال سبحانه وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم: وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إلا لتبين، ولا توجد قراءة على الإطلاق تقول إلا ليبين، ولكن جميع القراءات إلا لتبين، فالخطاب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وهو المنوط به أن يبين. وكذلك الآية الأخرى في سورة النحل أيضا: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فلا توجد قراءة على الإطلاق إلا وهي بهذه الصيغة لتبين، بالخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. إذن الشرع لا ينزل إلا مقترنا بكيفيته وعلى وجه اليقين بنسبة هذه الكيفية وهذا البيان وهذه السنة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. وكذلك كما أن الله عز وجل جعل هذا الكتاب وحيا من عنده، فالبيان، بيان هذا الكتاب، بيان مضامين هذا الكتاب، لا بد وأن تكون وحيا من الله تبارك وتعالى. وهذا بالضبط ما حصل في الصلوات الخمس التي فرضت في السماء. فالله عز وجل قال لرسوله صلى الله عليه وسلم: هي 5 وهي 50، يعني 5 في العمل و50 في الأجر. طيب، ما هو كيفيتها؟ لا بد لهذا التشريع أن يقترن بكيفيته. فقال صلى الله عليه وسلم: نزل جبريل فأمني فصليت معه، ثم صليت معه، ثم صليت معه، ثم صليت معه، ثم صليت معه، يحسب بأصابعه 5 صلوات. وهذا حديث متفق عليه عن أبي مسعود عقبة بن عمرو رضي الله عنه. طيب، إذن هذا البيان اقترن بالتشريع كما هي عادة الشرع، أن يقترن بيان التشريع، بيان الكيفيات، بيان الضوابط، بيان الحدود، يكون مقترنا بالتشريع وعلى وجه اليقين بلا أي شك في نسبة الكلام إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، إلا إذا كان المجتهد نفسه عنده قصور في النظر، فقصور المجتهد هذا لا يعود على الشرع بحال. طيب، وطبعا لما يقول صلى الله عليه وسلم: نزل جبريل فأمني فصليت معه، طيب جبريل أفضل أم الرسول صلى الله عليه وسلم؟ الجواب: الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل من جبريل، وقد رفعه الله عز وجل، رفع ربنا تبارك وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم إلى مستوى يسمع فيه صريف الأقلام فوق السدرة المنتهى. طيب، وإذا كان جبريل قد أمن النبي صلى الله عليه وسلم، إذا نعرف بذلك صحة إمامة المفضول مع وجود الفاضل، صحة إمامة المفضول مع وجود الفاضل. ولكن فرق شاسع
بين أن نقول صحة إمامة المفضول وبين جواز إمامة المفضول. والتخليط بين هاتين المسألتين مشتهر جدا بسبب قلة الخبرة والتسرع في الكلام والتعالم والتقليد والعياذ بالله. ولا نقول في ذلك إلا حسبنا الله ونعم الوكيل في من يتكلم في دين الله عز وجل من غير أن يعلم أصوله، ومن يتكلم في دين الله عز وجل بالتقليد، نسأل الله تعالى العافية. طيب إيه معنى صحة إمامة المفضول؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في مرض موته قال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فدخل عمر بن الخطاب فصلى بالناس وكان صوته جهوريا، فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت عمر قال: يأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يأمر المسلمين بإعادة الصلاة، أليس كذلك؟ إذن الصلاة صحيحة، وهذا هو معنى صحة إمامة المفضول. ولكن هل النبي صلى الله عليه وسلم كان راضيا عن هذه الصلاة؟ الجواب لا. إذن لا تجوز إمامة المفضول. ولكن إن حصلت إمامة المفضول فهي صحيحة. مرة أخرى، إمامة المفضول لا تجوز. فنبينا صلى الله عليه وسلم لما صلى عمر، وهل كان عمر قليلا؟ أبدا، ما شاء الله، عمر هو أفضل هذه الأمة بعد نبيها وبعد أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وهو الفاروق رضي الله عنه. ومع ذلك قال صلى الله عليه وسلم: يأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر. إذن لم يكن راضيا عن إمامة المفضول مع وجود الفاضل فلا تجوز. ولكن إن حصلت إمامة المفضول فهي صحيحة. فهذا هو الفارق بين أن نقول يجوز إمامة المفضول وبين أن نقول تصح إمامة المفضول. لا تجوز إمامة المفضول، وإلا فما معنى قوله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله؟ طيب خلاص، نأتي بالمفضول في قراءة القرآن ونقدمه، ولا تكون هناك أي مخالفة. حاشا لله، هذا كلام لا يمكن أبدا أن يستقيم، بل هو مخالفة صريحة لكلام الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب، ولكن هنا لما أم جبريل النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا من إمامة المفضول، لأن جبريل كان يعلم النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت، فهذه ضرورة اقتضت إمامة المفضول مع وجود الفاضل. طيب، بذلك عرفنا كيف شرعت الصلاة، وكيف تبينت كيفيتها، وكيف تبينت يعني مواقيتها وعدد ركعاتها. ننتقل بعد ذلك إلى الهدف الخامس، وهو تأملات في قصة الإسراء والمعراج. نريد أن نتأمل بعض التأمل في أحداث الإسراء، أو في حدث الإسراء وفي حدث المعراج. ولذلك فالسؤال: على ما تدل حادثة الإسراء؟ طبعا هذه الحادثة تضمنت جمع أفضل خلق الله عز وجل وهم الأنبياء على أفضل عبادة، وهي الصلاة في المسجد الأقصى. فهذا يدل على عظيم منزلة هذا المسجد. جمع الله عز وجل فيه أفضل الأنبياء، أفضل خلق الله، ومن الأنبياء جمع أفضلهم محمدا صلى الله عليه وسلم، وإبراهيم صلى الله عليه وسلم، وعيسى وموسى عليه السلام، وعيسى عليه السلام. جمعهم سبحانه وتعالى في هذا المسجد، وجمعهم على أفضل عبادة ألا وهي الصلاة. فهذا دليل على عظمة هذا المسجد ومقدار قدسيته عند الله تبارك وتعالى. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يقارن بين المسجد الحرام والمسجد الأقصى، فيقول: الصلاة في المسجد الأقصى مثلا تعدل 4 صلوات ببيت المقدس. فهذه المقارنة
تدل على عظيم الفضل عندما تقارن المسجد الحرام بمسجد آخر. على ماذا يدل هذا؟ يدل على أن هذا المسجد الآخر قدره عظيم، ارتقى لدرجة أنه يقارن به أفضل بقعة على وجه الأرض وهي المسجد الحرام. وطبعا اختلفت الروايات في يعني أجر الصلاة في بيت المقدس، ولكن الشاهد هو عظمة هذا المسجد ومقدار قدسيته عند الله تبارك وتعالى. ولكن هناك رمزية أخرى نريد أن نشير إليها، فإن الإسراء بالنبي صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، واجتماع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وصلاته صلى الله عليه وسلم بهم إماما بالمسجد الأقصى، كل هذا يدل على الارتباط الوثيق لهذا الدين الذي يجمع هؤلاء الأنبياء، كما قال صلى الله عليه وسلم: الأنبياء إخوة لعلات دينهم واحد. يدل هذا على الارتباط الوثيق لهذا الدين ولهذه الصلاة التي اجتمع عليها الأنبياء ولهذه الدولة المسلمة. يدل هذا على الارتباط بين هذه الأمور وبين إمامة المسجدين، المسجد الحرام والمسجد الأقصى. كيف يحصل هذا الارتباط؟ وكيف نفهم هذا الارتباط وهذه الرمزية؟ تعالوا ننظر إلى قدر الصلاة. فالله عز وجل اختار أن يجتمع الأنبياء في هذا المسجد على عبادة معينة وهي الصلاة. فما هو قدر هذه الصلاة؟ هذه الصلاة جعلها الله عز وجل سببا لاتحاد قلوب المسلمين، وسببا لاجتماع كلمتهم، ولإقامة دينهم، ولإقامة دولتهم. فكان صلى الله عليه وسلم يقول عن الصلاة: أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، والله لتقيمن صفوفكم أو ليخالفن الله بين قلوبكم. يعني يوقع سبحانه وتعالى بينكم الاختلاف والعداوة والبغضاء والنفرة، فتتشتت كلمتكم وتذهب ريحكم وتزول شوكتكم وتصيرون ضعفاء مستذلون والعياذ بالله. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. إذن هذه الصلاة، صلاة الجماعة، جعلها الله عز وجل سببا لاتحاد القلوب. فمتى تتوحد القلوب، ومتى تقوم الدولة المسلمة، ومتى تستقيم صفوف المسلمين وتجتمع كلمتهم؟ يحصل ذلك عندما تستقيم صفوف الصلاة، يحصل ذلك عندما تقام الصلاة وتضيع. فإذا كان الله عز وجل اختار هذه العبادة فجمع هذه العبادة التي أثرها ومقدارها أثرها في الأمة وفي قوة الدولة وتماسكها واجتماع كلمة المسلمين، إذا اختار سبحانه وتعالى هذه العبادة بعينها ليجمع عليها أفضل خلقه في هذا المكان، فقد تبين لنا بذلك أن الله عز وجل قد ربط بين هذه الصلاة وبين ذلك المكان. وطالما أن هذا المكان مرتبط بالصلاة فهو مرتبط بما ارتبط بها، وهو اتحاد كلمة المسلمين، قيام دولتهم، استقامة أمورهم، قوتهم، عزتهم. فإذا ما فاتت هذه الإمامة، إمامة هذا المسجد، وفقد المسلمون مفاتيحه والتحكم فيه وإقامة الصلاة فيه، لم تزل هذه الأمة مكلومة مطعونة في دينها وصلاتها وشوكتها حتى تملك مفاتيح هذا المسجد وتكون لها الكلمة عليه. والذي يدلك على ارتباط إمامة هذا المسجد بقيام الدين وقيام الدولة وقيام واستقامة صفوف المسلمين واتحاد كلمتهم أن الله عز وجل قد شرع القبلة أول ما شرعت إلى بيت المقدس. فنبينا صلى الله عليه وسلم صلى إلى بيت المقدس
16 شهرا. لما قدم إلى المدينة صلى إلى المسجد الأقصى، صلى إلى بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا بعدما قدم المدينة، ثم حولت القبلة إلى المسجد الحرام. إذن صلاة المسلمين ارتبطت شرعا بقبلتين: الأولى قبلة المسجد الأقصى، ثم نسخت بقبلة المسجد الحرام. وهذا يدلنا على أن الله عز وجل قد ربط هذا المسجد بأفضل شعيرة وأفضل عبادة عند المسلمين. وإذا كان هذا المسجد قد ارتبط بأفضل عبادة عند المسلمين فقد ارتبط بما ارتبط بها. فإذا كانت الصلاة مرتبطة بإقامة صفوف المسلمين وتوحيدها وتقوية شوكتهم وعزتهم واتحادهم على كلمة واحدة، فكذلك المسجد الأقصى ملكه والتحكم فيه وأن تكون للمسلمين الكلمة العليا، ذلك أيضا مرتبط باجتماع كلمة المسلمين وقوة شوكتهم وعلو رايتهم، كما أن الصلاة مرتبطة بذلك. إذن خلصنا بذلك أن الله عز وجل قد ربط بين إمامة المسجد الأقصى وتملكه والتحكم فيه والغلبة عليه وبين صلاة المسلمين التي هي أعظم شعائر الدين وأفضل العبادات. وبالتالي فقد ارتبطت إمامة المسجد وتملكه والسيطرة والغلبة عليه بعلو كلمة المسلمين وارتفاع رايتهم وقوة شوكتهم. إذا فقدوا هذا المسجد لم يزالوا مطعونين مكلومين في دينهم وصلاتهم ودولتهم واتحاد كلمتهم والعياذ بالله. طيب، إذن هذا الذي ذكرناه يبين الارتباط بين الدين أو إقامة العبادة وبين قوة الدولة المسلمة. فإذا اختلت العبادة وفسدت واختلت صفوف المسلمين وتركوا مساجدهم وتركوا صلواتهم ولم يستقيموا عليها، اختلت كلمتهم ووقعت النفرة والعداوة والبغضاء بينهم وذهبت ريحهم وتمزقوا كل ممزق. فهذا ارتباط بين الصلاة وبين الوحدة، بين القبلة وبين قوة الكلمة، بين إقامة صفوف الصلاة واستقامة كلمة المسلمين واجتماعهم. إذن هذا المعنى رسخه الله عز وجل في هذه الرحلة المباركة بأن جعل ارتباط إمامة هذا المسجد والغلبة عليه بإقامة الدين وإقامة كلمة المسلمين واتحادهم وعلو رايتهم. أيضا ربنا تبارك وتعالى لما ذكر هذا الحدث في قرآنه ذكره بلفظ ينبغي أن نتدبره، فقد قال سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إذن هذه الرحلة اقتضت أن يسبح الله تبارك وتعالى نفسه، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. إذن عندما تكون هذه القبلة بيد المسلمين ولهم الغلبة عليها، حينئذ يتحقق لهم إعلاء كلمة الله تبارك وتعالى وشعائره وتسبيحه وتمجيده وتوحيده. وإذا ما فقدوا ذلك فقدوا مع ذلك قوتهم وغلبتهم على إعلاء كلمة الله وعلى إعلاء شعائره وتسبيحه وتمجيده وتوحيده. نسأل الله تعالى السلامة والعافية. طيب، ننتقل إلى السؤال التالي: وعلى ما يدل المعراج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى ما فوق السماء السابعة؟ على ما يدل المعراج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى ما فوق السماء السابعة.
طبعا لو تأملنا في كتاب الله عز وجل سنجد أن الله عز وجل ذكر 3 من الأنبياء، فذكر أنه سبحانه وتعالى قد أراهم من الآيات ما رفعهم به الدرجات. فالله عز وجل يقول في حق موسى عليه السلام: واضمم إليك جناحك، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. فهذه آية حسية أثبت الله عز وجل لموسى عليه السلام بها يقينا، وبهذا اليقين رفعه الله عز وجل إلى السماء السادسة. فيقين موسى عليه السلام ومعرفته بربه عز وجل فوق يقين كثير من الأنبياء وفوق معرفة كثير من الأنبياء. ثانيا، إبراهيم صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى في سورة الأنعام: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. إذن هذه آية علمية. آية موسى كانت آية حسية، وقد نال بها وظفر بها أو بسببها يقينا عظيما رفعه الله عز وجل به. وهنا يقول سبحانه وتعالى في حق إبراهيم: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فهذه آية علمية حاصلة بالتأمل في ملكوت الله تبارك وتعالى. وأثبت الله عز وجل لإبراهيم بهذا النوع من الآيات يقينا فوق يقين موسى عليه السلام وفوق يقين كثير من الأنبياء، ورفعه الله عز وجل بهذا اليقين إلى السماء السابعة فوق موسى عليه السلام. إذن إبراهيم صلى الله عليه وسلم هو أعلى الأنبياء مقاما سوى مقام نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إذن موسى عليه السلام في آيات يعني ملكه الله عز وجل آية حسية وأعطاه بها يقينا رفعه فوق كثير من الأنبياء. وقد كانت هذه الآية حسية، لكن آية إبراهيم عليه السلام كانت آية علمية أراه الله عز وجل إياها وأكسبه بها يقينا رفعه فوق موسى عليه السلام. وأما نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فقد قال سبحانه وتعالى في سورة النجم في قصة المعراج: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. وما هي الآيات الكبرى التي رآها النبي صلى الله عليه وسلم في المعراج؟ إنها آية حسية مثل رؤية جبريل عليه السلام على صورته التي خلقه الله عز وجل عليها. فهذه مثل آية موسى في النوع، آية حسية، ولكنها أعظم في المقدار، لأن نبينا صلى الله عليه وسلم رأى جبريل ورأى الملائكة ورأى الأنبياء وأدخل الجنة ورأى أمورا كثيرة. فهذه مثل آية موسى، آية حسية هي مثل آية موسى في النوع ولكنها أكبر منها في القدر. ثم آية علمية بالتأمل. لماذا؟ لأن جبريل عليه السلام صعد بنبينا صلى الله عليه وسلم في ملكوت السماوات السبع وأراه الجنة وسدرة المنتهى. فهذه الآية العلمية بالتأمل في ملكوت الله عز وجل ثابتة لنبينا صلى الله عليه وسلم، وهي من نوع آية إبراهيم صلى الله عليه وسلم التي هي التأمل في ملكوت الله عز وجل. ولكن آية نبينا صلى الله عليه وسلم أعظم في المقدار، لأن التأمل في ملكوت الله عز وجل من بعيد أضعف بكثير من مخالطة هذا الملكوت والدخول فيه. ثم زاد الله عز وجل نبينا صلى الله عليه وسلم درجة فوق هاتين الدرجتين، تلك الدرجة الفريدة التي أثبت الله عز وجل بها لنبينا صلى الله عليه وسلم يقينا رفعه به فوق سائر خلقه وفوق جميع أنبيائه وفوق إبراهيم وفوق موسى عليهما السلام.
وهذه الآية هي أنه سبحانه وتعالى أوحى إليه من القرآن ومن التشريع بأن كلمه مباشرة من غير واسطة ملك. فأوحى إليه من القرآن أواخر البقرة، وأوحى إليه من التشريع الصلوات الخمس بتكليمه سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم من غير واسطة ملك. فهذه آية علمية ثانية بالتلقي. إذن كانت لموسى آية حسية، وكانت لإبراهيم آية علمية، وكانت لنبينا صلى الله عليه وسلم آيات منها حسية ومنها علمية ومنها علمية أعلى، وهي آية التلقي. التلقي من الله تبارك وتعالى مباشرة من غير واسطة ملك. إذن تلقي العلم هذا هو أرفع مراتب الآيات، وبه يثبت أعلى مراتب اليقين. ولأجل هذا فقد رفع الله عز وجل رسوله صلى الله عليه وسلم محمدا صلى الله عليه وسلم مكانا أعلى، فمر بموسى عليه السلام وجاوزه، ثم مر بإبراهيم عليه السلام وجاوزه، ثم رقي إلى السدرة المنتهى ومعه جبريل، ثم جاوز جبريل عليه السلام فرقي صلى الله عليه وسلم إلى مستوى يسمع فيه صريف الأقلام، فلم يكن بينه صلى الله عليه وسلم وبين رب العالمين إلا حجاب النور. والذي يدلنا على عظمة ما أوتيه إبراهيم وموسى أن الله عز وجل كان يقرن بينهما، فيقول: أولم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ويقول أيضا: إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. إذا ما الذي أوتيه إبراهيم وموسى من العلم واليقين؟ إنه لا شك أمر عظيم فوق كثير من عباد الله تبارك وتعالى. وقد آتى الله عز وجل نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم فوق ذلك من اليقين والعلم، بأن حباه واختصه بآية التلقي التي هي أعظم الآيات، وبها يثبت أعظم اليقين. لذلك تلقي العلم هو أجل وسيلة لتحقيق اليقين في القلوب. ولذا قال صلى الله عليه وسلم في بيان أثر العلم في تحقيق اليقين، أثر تلقي العلم في تحقيق اليقين، يقول فيما رواه أحمد والشيخان عن أبي هريرة: ما من الأنبياء نبي إلا قد أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر. يعني على مقدار الآية يكون مقدار إيمان البشر. وإنما كان الذي أوتيته وحيا أوحاه الله عز وجل إلي، وأرجو أن أكون أكثرهم تبعا يوم القيامة. إذن على قدر الآية يكون قدر من آمن بك. ولأن آية العلم هي أعظم الآيات وبها يثبت أعظم اليقين، فلأجل ذلك يكون المؤمنون بسببها أكثر من غيرهم، وأرجو أن أكون أكثرهم تبعا يوم القيامة. ولذلك لما عرضت الأنبياء على النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه الترمذي عن عبد الله بن عباس، لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم جعل يمر بالنبي والنبيين ومعهم القوم، يعني كل نبي ومعه قومه، والنبيين ومعهم الرهط، يعني جماعة أخرى من الأنبياء معهم رهط قليل، أو معهم يعني قدر قليل من الأتباع، والنبيين وليس معهم أحد، حتى مر بسواد عظيم. السواد قلنا يعبر به عن الأشخاص، يعني مر بجماعة عظيمة من الناس، فقلت: من هذا؟ قيل: موسى وقومه، ولكن ارفع رأسك فانظر فإذا هو سواد عظيم قد سد الأفق من ذا الجانب ومن ذا الجانب. فقيل: هؤلاء أمتك، وسوى هؤلاء 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. إذن لأن آيته صلى الله عليه وسلم آية علمية كان اليقين الثابت بها أعظم، والدرجة المتحققة بها أعلى، والأتباع بسببها أكثر وأكثر.
ولذلك لما مر صلى الله عليه وسلم بموسى عليه السلام بكى موسى، فقيل له: ما يبكيك؟ قال: أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمته أكثر ممن يدخلها من أمتي. إذن خلصنا بذلك أن التلقي الثابت لنبينا صلى الله عليه وسلم أعظم الدرجات، بل هو أعظم من تكليم الله عز وجل لموسى. لماذا؟ لسببين. السبب الأول أن نبينا صلى الله عليه وسلم تلقى العلم سماعا من رب العالمين، يعني الله عز وجل أسمعه العلم بإيحاء القرآن إليه وإيحاء الصلوات. وأما موسى عليه السلام فأخبره الله عز وجل أنه سيتلقى العلم كتابة، فقال سبحانه وتعالى: إني اصطفيتك على الناس برسالاتي، يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء، ومعلوم أن السماع أشرف من الكتابة. فإذا تلقيت العلم سماعا فهذا أعظم وأعلى وأثبت من أن تتلقاه مراسلة وكتابة. طيب، لأن السماع لا واسطة فيه، وأما الكتابة ففيها واسطة الكتاب. السبب الثاني في أن تكليم الله عز وجل لنبينا صلى الله عليه وسلم أعظم من تكليمه لموسى عليه السلام أن تلقي نبينا صلى الله عليه وسلم لهذا العلم حصل في السماء، لم يكن بينه وبين الله عز وجل إلا حجاب النور. وأما تلقي موسى عليه السلام فقد حصل في الأرض، فهذه رتبة أعظم من تلك، وهذا بين وواضح، لأن المعراج بالنبي صلى الله عليه وسلم دليل على أن هذا المعراج ترقية وتعظيم لشأنه صلى الله عليه وسلم، فكلما علا كلما كان أعظم وأفضل. ولذلك بكى موسى لما جاوزه صلى الله عليه وسلم، ولأجل ذلك رفع الله عز وجل موسى فوق كثير من الأنبياء، ورفع إبراهيم فوق جميع الأنبياء دونه الذين ذكرهم الله عز وجل أو ذكرهم الرسول صلى الله عليه وسلم في قصة الإسراء. إذن مراتب العلم من حيث اليقين الثابت بهذا العلم: أولا الأدنى المعجزة الخارقة، وهذه في حق الأنبياء. وأما في حق أتباع الأنبياء فهي الكرامة الثابتة لأحدهم، وهذه تحقق القدر الأدنى من اليقين. ثم تأتي الرتبة الأعلى وهي الرتبة الوسطى، وهي الآية العلمية الثابتة بالتأمل والتدبر، فهذه هي الرتبة الثانية من العلم، وهي أعلى من المعجزة الخارقة ومن الكرامة. طيب، الآية العلمية الثابتة بالتأمل عند الأنبياء يقابلها عند التابعين أتباع الأنبياء يقابلها ماذا؟ الاجتهاد والتفكر. ثم تأتي الرتبة العليا من اليقين، وتلك الرتبة تحصل بالآية العلمية الثابتة بالتلقي، ويقابلها عند الأتباع اتباع النص الشرعي. إذن أعظم اليقين يثبت باتباع النص الشرعي، ثم بالاجتهاد، ثم بالكرامة. هذا في حق أتباع الرسل. وفي حق الرسل أعلى اليقين بالآية العلمية الثابتة بالتلقي، ثم بالآية العلمية الثابتة بالتأمل، ثم أخيرا وأدناها الآية الحسية الثابتة بالمعجزة. إذن رتبة العلم تقل كلما كان الاعتماد على الإعجاز الحسي، وهذا طبعا يعني لا يمنع أن النبي صلى الله عليه وسلم قد جمع كل هذه المراتب، فثبتت له المعجزات العظيمة التي سيأتي ذكرها إن شاء الله في خاتمة السيرة النبوية. ونتوقف الآن عند الهدف السادس، وهو أثر الإسراء والمعراج على الأوضاع بمكة. نبدأ بذلك إن شاء الله في المحاضرة القادمة، فإلى ذلك الحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.